السلام عليكم، سلام حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير ان شاء الله، تكونوا بخير على خير، تكونوا بصحة جيده. مرحبا بكم البنات، مرحبا بكم في القناة خديجة ام رانيا. نتوكلوا على الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه الاجمعين. كما كتشوفوا، اليوم غادا نشارك معكم الخبيزه اولا البقوله، المهم كل واحد شنو كيقول لها. هنايا كما كتشوفوا معايا الفيديو، هنايا جاتني واحد الخنشه ديال البقوله. واحد صاحبتي جاتها من العروبيه، صراحة جاتها خنشه كبيرة وقسمتها معايا. الله يكثر خيرها، صراحة ديما كدير بحسابي. ايوا المهم كما كتشوفوا هنايا خنشه كانت عامرة ونص خداتو هي ونص صيفطاتو ليا. كما كتشوفوا البقوله ديال العروبية كتكون نقيه، كتكون زوينه. المهم كما كتشوفوا انا كتعجبني، الصراحة كتعجبني بزاف بزاف هاد البقوله. ودابا الجو ديالها دابا ما حد غيبدا يسخن شوية الحال، صافي ما تبقاش. داكشي علاش نستغلوها. وديما كنت déjà شاركتها معكم، كنت شاركت معكم les épinards، ولكن هذه دابا راه بقوله، وبقوله جات من العروبيه. شي حاجة الصراحة زوينة بزاف، وانا كتعجبني بزاف بزاف هاد البقوله، وداكشي علاش كنستغلها انايا دابا مع هذا الجو ديالها وموجود الحمد لله، قبل ما تبدا الشمس، ملي غيبدا يسخن الحال صافي غتولي تكرم. هذاك علاش كنستغلوها البنات، ما حدها كاينه وموجوده، كاينه غير حتى في الاسواق وشوية رخيصة، ما غالياش صراحه. هذاك الشيء علاش. المهم كما كتشوفوا هنايا من بعد ما نقيتها كنقيها حبه حبه وكنغسلها مزيان. انايا هنايا كندير فيها ضروري واحد النقيطه ديال الجافيل اولا نقيطه ديال الخل، كنديرها في الماء وكنخليهم يترقدوا شي شويه، عاد كنبقى نغسل بوحده بوحده. من بعد كما كتشوفوا درتهم هنايا في واحد الشبيكه ولا صفايه، خليتهم حتى كيتقطروا مزيان مزيان حتى كينشفوا، وكنشدهم كنقطعهم بهذه الطريقة. هنايا البنات كنت انايا déjà كنت كنديرهم، كنت كنسلقهم صراحه، كنت ديما كنديرهم في البرمة ديال الماء وكنديرهم فيها كيطيبوا في الماء. دابا لا، وليت ندير لهم طريقه اخرى، وليت كنفورهم بالحق، كنديرهم في الكسكاس. صراحة شفت الناس بزاف بزاف، الناس بزاف كيفوروها، قلت علاش لا، حتى انا غادا نفورها. صراحة جاتني طريقه سهلة وبحال بحال، صراحة بحال بحال. داكشي علاش وليت دابا وليت صافي وليت كنفورها ما احسن. هنا كما كتشوفوا من بعد ما كتبان لكم داك الكسكاس ديال البرمة راه عامر وغنزيد عليه، ولكن حيت ملي غادا طيب راه كتهبط راسها صافي. كما كتشوفوا من بعد ما كندير كنقي فيها، وماشي كنقي راه déjà كنت غاسلها. هنا كنستفهم باش نقطعهم، حيت هذاك العواد ديالهم خصهم يتقطعوا شوية رقاق ما يبقاوش غلاط. عاد الورقة ماشي مشكل، الورقة اصلا هي مع الطيابه راه كتدبل صافي. كما كتشوفوا بهذه الطريقة هنايا كان عندي بزاف. هنايا غادا نحاول ناخذ دوك الوريقات حتى هما بغيت نديرهم في sachet، غادا نديرهم في فريكو، يعني ما كيطرى لهم حتى شي حاجة. هنايا من بعد كما كتشوفوا البرمة الكسكاس كيبدا يعمر، ولكن كندير فيه حيت كما كطيب وكتهبط، هذاك الشيء علاش. المهم كما كتشوفوا هنايا من بعد غادا نهز هنايا شي وريقات، حيت بان لي هادشي كثير، ومع وليداتي ما كيبغيوش البقوله، ما كيحملوهاش، وكناكلها غير انا مول الدار. داكشي علاش ما نقدرش نطيبها كاملة. غادا المهم غادا نوريكم واحد الطريقة، غنديرهم في الفريكو. بالحق ما غنديش ندير هذيك العويدات، ديك العويدات غادا نقطعهم، غادا نديرهم في الكسكاس، ولكن الوريقات هما اللي غادا ناخذ ونديرهم في sachet وغادا نديرهم في فريكو، لان غادا نستعملهم بحال غادا ندير les quiches، ندير البيتزا. المهم دابا تشوفوا معايا دابا في رمضان اكثرية كنستعملوا بزاف هذاك الشيء ديال المملحات، نستغلوا الفرصة نخدموا بهم شوية، نبدلوا شي شوية. كيجيو les épinards اولا البقوله مع الكفتة اولا مع الكروفيت. المهم دابا تشوفوا معايا واحد الطريقة غادا نديرها كتجي زوينة زوينة. المهم كنعمروا بهم بزاف د الحوايج، كنعمروا بهم حتى البطبوط كنعمروه بهم، يعني كنستغلوهم عده استعمالات. المهم كما كتشوفوا هنايا كنحاول انني ناخذ غير وريقات فقط هما اللي كناخذ، كنديرهم هنايا في sachet صافي، وغادا نديرهم هنايا في فريكو، راه كيبقاو هما ما كيطرى لهم حتى شي حاجة. المهم كما كتشوفوا من بعد ما درت هنايا بريمه ديالي، درت فيها داك البقوله وكنضيف عليها الثومه، كنديرهم يطيبوا كاملين، كيتفوروا كاملين. ها هي هنايا كما كتبان لكم راه بدات كتهبط حيت بدا يدخل لها الطياب صافي. هادشي اللي كاين البنات. من بعد كما كتشوفوا كناخذ هنايا، المهم كما قلت لكم هذا الروتين اليومي. اليوم جاتني على الشقة، ماشي على الشقة، دابا بنادم كيدير الغدا وهذا كيستغل الوقت كيخدم شي حاجة اخرى. هنايا شريت هاد ال produit، خديته من بيم. شفت الناس بزاف كيشكروه هاد ال produit وخديته، كنت حكيت به البوطات ما شاركتهمش معكم، كنت déjà شاركت معكم واحد ال produit اخر، ودابا بغيت نشارك معكم اللاطه ديال الفران. صراحة هاد ال produit زوين زوين، انا حكيت به الحمامات. هذا بالحق ديال البوطات، حكيت به بحال هكا الحيوط، ليدام اللي كيكونوا في الحيوط. ملي كنقليو نتوما عارفين ديك ليدام، الصراحة والله العظيم البنات top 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 هاد ال produit. وكاين حتى produit الاخر ديال الحمام كنت déjà استعملته، حكيت به الزليج، صراحة كيجيو زوين ودغيا. هانتوما كما كتشوفوا هنا كنحك وكيطلق هذاك ليدام، كيطلق راسو، خصوصا ملي ديروه في الحيط البنات، والله العظيم حتى زوين. انا كنت déjà حكيته، انا غير هزيتو كنقرشها غير هكا في الحيط كيطيح راسو، الصراحة والله العظيم البنات بلا ما تحكي لا والو، هزيت غير الشطابه ودوزت وطاح راسو، ولا الحيط نقي نقي بزاف، لان نتوما عارفين دابا مع القليان ومع ليدا مع المهم كوكوط وهذا كيطلع داك ليدام السما. ولكن راه زوين هاد ال produit، استعملوه البنات وجربوه. هنايا راه كنشارك معكم، كنديروا هنايا الطاوه ديال الفران، صراحة شحال ما حكيتهم حيت كندير لهم هذاك papier cuisson وصافي كنخليهم، كنقول لهم صافي خليهم. ولكن دابا اليوم قلت علاش لا، كاين عندي هذاك ال produit استعملته، الصراحة ما خليت حتى شي حاجة في التيقار، كلشي حكيته بداك ال produit كيحيد له هادشي ديال ليدام. المهم البنات الفيديو راه شارح نفسه، الفيديو شارح نفسه، خليكم معايا. صافي كما كتشوفوا البنات من بعد ما حكيت به الفران، حكيت الطاوات كاملين. هنايا كما كتشوفوا هنايا بيكالا ديال بنتي بغات تلعب بها، وكنت دايرها في واحد الباركون ومع كتصب عليها الشتا. كما كتشوفوا هنايا تصدات، شديت هذاك ال produit حكيتو ليها، ولكن عاتي رداتو جديدة الصراحة. غير هذا ال poignée فقط هو اللي كان مصدي، اما هي كلها ما كانش مصدي، غير هاد الجهة فقط كانت صبات عليها الشتا. صافي من بعد كما كتشوفوا درت لها هذا ال produit وحكيتها شوية بالجيكس، صافي الصراحة رديتها جديدة. ايوا هادشي اللي كاين البنات، لان راه غادا اللوحة هي ما خاسرة ما مهرسه ما والو، باقا بيكالا صحيحه وفصيحه، غير المشكل اللي فيها هاد الصدا وما بغاتهاش ليا بنتي بهذاك الصدا. انتم كما كتشوفوا هنايا بعد ما درت لها داك ال produit وحكيتها، شوفوا كي رجعت، ورجعت صراحة جديدة جديدة. وهنا كما كتشوفوا هادو هما الطاوات اللي كنت حكيتهم، هادو راه اصلا هما déjà هما اصلا كحلين، وهذيك الاخرى المهم كما كتشوفوا هنايا حتى فران حتى هو حكيتو. المهم حكيتو درت له داك ال produit دغيا الصراحة كيطلق هذاك ديالو، داك الليدام ديالو. صافي كما كتشوفوا هنايا غندير الغداء ديالي العادي البسيط. هنايا غندير البقوله كما كتشوفوا هنايا عندي زيت العود وشوية ديال الربيع كان عندي فريغو. المهم درت هنايا واحد المعلقة ديال الهريسه، معلقه ديال شوية ديال الملحة، وغندير شوية ديال التحميره هنايا. وصافي كنبقى نشحرهم بشوية بشوية، كندير شوية ديال البزار. صافي وغادي ندير البقوله دايرة فيها الثومه، طابت معها الثومه. المهم الا ما درتوش معها الثومه ضروري ما تشدوش الثومه، تحكوها. المهم هنايا في هاد la sauce او لا هاد العطريه كتشحروا ديك الثومه عاد كديروا البقوله. هنايا كما قلت لكم انا كنت دايرة سلقاها معها، داكشي علاش ما درتهاش. صافي كما كتشوفوا درت الحامض مسيرت، ودرت هنايا البقوله كتجي معاها الزيتون الاحمر. صراحة الزيتون الاحمر هو اللي كيوالمها، كيولم هاد البقوله. المهم هادشي اللي كاين البنات كما كتشوفوا، هذا هو نهاري، هذا هو الروتين ديالي اليومي كما كتشوفوا. والبقوله جات خطيرة خطيرة، والصراحة كتعجبني بزاف بزاف الصراحة. حتى الزوج ديالي ولا كيحماق عليها، ما كانتش كتعجبو الصراحة، دابا ولات كتقول لك كيحماق عليها، ولا هو يشريها بلا هو. ايوا هادشي اللي كاين بنات، شكرا لكم بزاف بزاف، ومرحبا بكم في القناة خديجه ام رانيا، وديما الجديد، ديما الجديد ان شاء الله في القناة ديالي. ومرحبا بكم البنات، وشكرا لكم بزاف.